الشهرة والخصوصية. النفوس العظيمة لا تجيز لك أن تعمل في السر شيئا لا تجرؤ على عمله في الجهر. غاندي. يبذل الشخص الجهود الكبيرة ويقوم بالأعمال المميزة لينجح، ومن ثم يحصل على الشهرة حتى وإن نفى رغبته بها، فالشهرة هي إحدى نتائج النجاح، فمن ينجح يحصل على الشهرة تلقائيا. الحديث هنا عن الشهرة الطبيعية وليست المصطنعة. في الغالب يبدأ الإشكال عندما يفقد الناجح خصوصيته، فتتحول الشهرة إلى عبء ثقيل قد لا يستطيع حمله. وقد حدث كثيرا أن يفقد الناجح توازنه، كما حصل مع الكثيرين خاصة صغار السن. فالنجاح كالكثير من الأمور يطلب لذاته، ولكن تبعاته قد تؤثر سلبا على الشخص. ولكن ما العمل؟ هل يتم الهروب من النجاح لتجنب تبعاته، أم يتم التفكير وحساب هذه التبعات والتعامل معها؟ يفتقد المجتمع الكثير من ذوي الطاقات والمعرفة، لأن الكثيرين منهم يتجنبون الظهور والبروز. فعندما يتقدم شخص ليلقي محاضرة في موضوع ما كمثال، هل يكون هو الأفضل في هذا المجال؟ في كثير من الحالات تكون الإجابة على هذا السؤال لا، ولكنه يكون من تقبل هذه التبعات وقرر التعامل معها حتى وإن أثرت سلبا عليه. الشهرة مقبولة بحدودها المنطقية، فهي أيضا شهادة نجاح لمن اشتهر بعمل مفيد يخدم المجتمع، ومع ما يترتب عليها من التزامات، إلا أنه يمكن تبريرها بأنها ضريبة النجاح. ومع هذه الشهرة تصبح حركات وسكنات المشهور محسوبة، فقد يقوم بعمل عادي يفعله الجميع، ولكن لأنه مشهور يتم تصويره وتداوله وتحليله وتحميله أكثر مما يحتمل. وهنا تكمن المشكلة. ولكن هل هذا مبرر كاف لكي يحجم الشخص عن خدمة المجتمع والناس بحجة التبعات؟ لماذا لا تكون هذه الشهرة عاملاً مساعداً لاهتمام الشخص أكثر بتصرفاته ومراعاة المجتمع بشكل أفضل؟ إن الحد الفاصل بين الشهرة والخصوصية خط هلامي، ليس له حد واضح يفصل بين الممكن وغير الممكن، وبين ما هو مسموح وما يعد تجاوزاً للخصوصية. ذات مرة شاهدت أحد المشاهير في أحد العواصم الأوروبية ومعه طفليه من دون أمهما. كان في طريقه إلى محل للآيس كريم، فبدأ الناس يسلمون عليه ويلتقطون الصور معه. لقد تقبل الأمر لأنه كان ضمن سياقه الطبيعي والمقبول، ولكن عندما حصل على الآيس كريم وجلس مع طفليه إلى طاولة، تقدمت منه سيدة وأخذت تتحدث معه بينما ظل واقفا. أطالت السيدة من حديثها ثم جلست معه إلى الطاولة نفسها واستحوذت على كل الحديث معه، ولم تترك له فرصة للاستمتاع بوقته مع طفليه. هذا نموذج عن الحالة التي تتحول فيها الشهرة من نعمة إلى نقمة وهم كبير، بحيث يتمنى الشخص لو أنه غير مشهور. فمن الضروري أن لا تعتبر الشهرة ملكا لك. لا شك بأنه لا بد أن يتحمل الشخص المشهور المعجبين والمريدين ومن يرغب الحصول معه على علم أو معرفة، ولكن أيضا يجب الانتباه بأن المشهور إنسان له حياته التي يريد أن يعيشها. إذا كان لديك الخيار بالشهرة المبنية على إنجاز ما، ستتقدم لها وتتحمل تبعاتها، أو تتركها لتعيش بسلام ويخسر مجتمعك ما كنت ستقدمه له من علم وإضافة ومنفعة. نظر المرأة 360 درجة والرجل مستقيم. أكثر ما تخشاه المرأة من الرجل هو صمته، وأكثر ما يخشاه الرجل من المرأة كلامها. حكيم. هناك دراسة تفيد أن معظم حوادث القيادة التي تحصل مع النساء تكون من الأمام أو الخلف، بينما معظم حوادث القيادة التي تحصل مع الرجال تكون من الجانب. وفي تحليل لهذه الدراسة ثبت أن السبب الرئيسي لذلك أن النساء لديهن قدرة على النظر بزاوية أعرض من الرجال،
وتستطيع المرأة عادة رؤية الجانب مما يفقدها التركيز على ما هو أمامها، وبالتالي تكون حوادثها في الأمام أو الخلف، بينما الرجل يرى فقط ما هو أمامه أو خلفه بالمرآة، ولا يستطيع رؤية ما بجانبه، لذلك حوادثه تكون من الجانب في العادة. وهذه القدرة النسائية تجعل المرأة ذات قدرات استثنائية في الملاحظة ومعرفة ما يدور من حولها، وهذا ما يجعلها قادرة على تكوين فكرة كاملة عن أي مكان تتواجد فيه من خلال نظرة واحدة، حتى إنها تستطيع وصف الأساس والألوان وملابس الحضور والتفاصيل التي يصعب على الرجل حتى مشاهدتها. لذلك كثيرا ما تجد هناك خلافا بين الرجل والمرأة على محتويات المكان والحديث عن شيئين مختلفين، وهما بالأصل شيء واحد، وذلك لأن كلاهما نظر له برؤية مختلفة. السؤال المهم هو: كيف يمكن توظيف هذه الميزة القوية عند المرأة بشكل إيجابي؟ أي كيف يتم تحويل هذه الميزة إلى شيء إيجابي نافع، بدلاً من استخدامه فقط في النميمة وفي الأحاديث عديمة الفائدة. إذا جمعنا قدرة الرجل على التركيز على ما يراه أمامه وقدرة المرأة على الرؤية بجميع الزوايا، استطعنا أن نحصل على صورة بانورامية ودقيقة في الوقت نفسه. فلا يجب أن تكون المرأة رجلاً، ولا يجب أن يكون الرجل بنظرة بانورامية، فليستخدما إمكانيتهما كما هي. وهذا الأمر يقود إلى الحقيقة العلمية الثابتة، وهي أن الرجل والمرأة مختلفان في معظم خصائصهما، من دون أن يقود ذلك إلى التقليل من خصائص المرأة أو الرجل، فقط لنعلم بأنهما مختلفات ونتعامل مع هذا الاختلاف بشكل إيجابي. فلكل خاصية ميزة، ولكل اختلاف تنوع محمود، فإذا تم تفعيله بما يخدم المجتمع، وهذا بلا شك ينعكس على الدور الذي يجب أن تقوم به المرأة في المجتمع والوظائف المناسبة لها بشكل أكبر، وكذلك الرجل، فكل ميسر لما خلق له. فهل بعد هذا يمكننا اعتبار أنه من المستساغ مديح المرأة بوصفها رجلاً؟ وهل يقبل الرجل أن نقول عنه أنه ذو رؤية عريضة كالنساء؟ الهروب إلى الأمام. لا يمكنك أن تهرب من ضعفك طويلاً، فعليك أن تقف وتقاتله أو يهلكك، ولو كان ذلك صحيحاً فلما لا تقاتله الآن؟ روبرت لويس ستيفنسون. الهروب إلى الأمام سياسة يتبعها البعض لحل مشاكل اليوم، وهذه السياسة تلاحظ كثيرا في الأعمال والحياة العامة. فقد يقوم شخص بالبدء بمشروع ما، ويتضح بأن هذا المشروع ليس كما كان متوقعا، فهو يتجه للفشل. إن التصرف الطبيعي في هذه الحال هو اللجوء إلى الحد من الخسائر بتدبير كيفية الخروج بأقل الخسائر، ولكن هناك من يقوم خلافا للمنطق، وخشية من أن يوصف بالفاشل، بالهروب من الفشل إلى الأمام بإضافة خدمات أخرى للمشروع أو الاستثمار بفروع جديدة أو خلاف ذلك من القرارات، وهذا كفيل بتأخير الفشل، ويعتبر من باب البناء على أساس ضعيف، فهو يؤجل المشكلة فقط ولا يحلها. وهذا الخطأ يقع فيه الناجحون كثيرا، وهم الذين تعميهم نجاحاتهم أحيانا عن إمكانية الفشل، وهم المصابون بالثقة التي تجعل احتمالية الفشل ليست من ضمن توقعاتهم، فيصارعون فشل المشروع بالهروب إلى الأمام. وهذا الخطأ هو من أكثر الأخطاء التي تصادف المشاريع الجديدة. فقد يبدأ شخص ما مشروعه باقتناع كبير بالفكرة، وعند بداية الفشل لا يستوعب هذا الاحتمال ويهرب منه إلى الأمام. الهروب إلى الأمام ليس خيارا مقبولا ولا منطقيا، وهو من الخيارات المكلفة جدا، وتضيع فرصا كبيرة على المستثمر. الخطأ نفسه يقع في الدراسة، فقد يبدأ شخص ما دراسة تخصص ما، ويكتشف مبكرا أنه ليس التخصص المناسب له لسبب ما، ويصر على الاستمرار وبذل الجهد لينجح، وهو في الواقع يهرب إلى الأمام ويؤجل الفشل ليس إلا.
والهروب إلى الأمام يحصل أحياناً حتى في العلاقات الاجتماعية. ولنأخذ الزواج كمثال، فهناك من يتأكد بأن الاستمرار بالزواج مستحيل لعدم تطابقه مع زوجته لأي سبب كان، ثم يؤجل القرار بحجة أنه إن رزقهم الله بالأبناء سيتم تجاوز هذا الفشل. ولكن الهروب إلى الأمام تكون نتيجته أنه بدل أن يحصل الانفصال بين زوجين فقط، يحصل الانفصال لاحقا، وتكون نتيجته حرمان الابن من أحد والديه. والهروب إلى الأمام هو في الغالب ناتج عن الخوف من مواجهة المشكلة، مما ينقلك إلى مواجهة مشكلة أكبر. فإن كان ثبت إلى يقينك أن الاستمرار مستحيل، فالحل هو مواجهة المشكلة الآن وليس غدا، حيث أن التأخير إلى الغد لن يحل المشكلة، بل سيزيد من حجمها وكلفتها. يا ترى كم من هروب دفعنا ثمنه؟ طوبى للغرباء. الإنسان هو الكائن الوحيد الذي يكافح ليتفوق على نفسه ويطمح لتحقيق المستحيل. إريك هوفر. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: بدأ الإسلام غريبا ثم يعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. قيل: يا رسول الله، ومن الغرباء؟ فقال: الذين يصلحون إذا فسد الناس. رواه مسلم. وطوبى هو وادي في الجنة، وقد وعد به الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم من تمسك بالإيمان. ولكن السؤال: لماذا هذه الجائزة الكبرى للغرباء الذين يتمسكون بالدين عند ترك الناس له؟ أليست هذه الجائزة الكبيرة المميزة بسبب أن هناك عوائق كبيرة في التمسك بالدين، وذلك ناتج عن قلة المتمسكين به؟ فعند إقبال الناس على الدين وفي المجتمعات المحافظة والمتمسكة به، يكون التمسك بالدين أسهل من وضع الغربة وكثرة العوائق. لو استخدمنا هذا القياس على الأمور الدنيوية لتحققت لنا المعادلة نفسها، فكلما كانت العوائق أكبر قل عدد الذين يستطيعون تجاوز هذه العوائق، وبالتالي ارتفعت جائزة من استطاع المقاومة وتجاوز العوائق. هناك مقولة شائعة: مخاطرة عالية تؤدي إلى فرص عالية. فعلى ذلك يجب النظر بهذا المبدأ كدستور حياة وأسلوب للتميز والوصول إلى القمم التي لا يستطيع الكثير الوصول إليها. وعلى ذلك فمن يسلك الطرق السهلة التي يسلكها الجميع فلن يتميز ولن يحصل على الجائزة الكبرى، بل سيتقاسم مع الناس ما حصلوا عليه مجتمعين. وعلى القياس نفسه، فمن يستطيع التخصص بتخصص مميز مختلف وصعب سيجد الفرصة للبروز والنجاح أكبر بكثير مما يزاحم الناس على التخصصات السهلة الميسرة. فالبحث عن احتياجات السوق وما تطلبه الشركات والفرص الوظيفية المتاحة مع تقييم القدرات الذاتية هو ما يجب أن يستخدمه الشخص للتميز واختيار التخصص. والحال عينه ينطبق على الفرص التجارية، فمن يبحث عما يفعله الناس ويفعل مثلهم ستكون نسب نجاحه محدودة، ومن يبتكر طرقا وأساليب مختلفة متجاوزا العوائق سيحقق النجاحات الكبيرة المميزة. وعلى ذلك قس. فإذا تم النظر إلى العوائق بطريقة إيجابية فهي فرص لمن يعقد العزم ويطلب من الله التوفيق ويتجاوزها، وهي عوائق مدمرة ومحبطة لمن يراها كذلك. وعليه فالمعادلة واضحة وأزعم وضوحها للجميع، ولكن من الذي لديه الاستعداد لبذل الجهد المضاعف لتجاوز العوائق ومن ثم التميز؟ في العادة عدد قليل جدا يتمكن من ذلك، ولو أخذنا بحساب الفرضيات لوجدنا أن نسبة المتميزين في المجتمعات لا تتجاوز من 10 إلى 15% فقط، ويتوزع باقي المجتمع على الدرجات المتعددة الأقل حتى نسبة درجة الفشل، وهي أيضا لا تتجاوز من 10 إلى 15%، وهذا ما يسمى التوزيع الطبيعي للمجتمع أي مجتمع كان. وعلى ذلك فالتقسيم واضح والمعطيات واضحة، والقرار في التميز هو قرار شخصي بحت. الحب وحده لا يكفي. الزواج الناجح
هو الذي ينصب فيه الآخر حارسا لوحدته، ويريه ثقته به والقوة التي يمكن أن يهابها إياه. راينر ماريا ريلكا. الحب عنصر مهم ومؤثر لثبات واستمرار أي علاقة، حتى في الأعمال. يعتبر الحب من العوامل المساعدة في نجاح العلاقة العملية، فالحب المتبادل بين العميلين في منظمة ما هو من عناصر نجاح المنظمة وتطورها وفعاليتها. قد يختلف تعريف الحب ونوعيته باختلاف العلاقة ونوعيتها، ولكنه يبقى هاماً ومؤثراً. في الزواج يعتبر الحب من أهم عناصر النجاح، فهو من العناصر الأساسية عظيمة الأثر لاستمراره ونجاحه وقدرته على تجاوز العقبات ومنغصات الحياة. ومما لا شك فيه أن الحب قد ساهم بتكوين علاقات زواج ناجحة ما كانت لتتم أصلاً من دون هذا الحب. بالمقابل، هناك عدد كبير من الزيجات المبنية على قصص حب ولكن هذه العلاقة لم تستمر، وهناك الكثير من الزيجات التي لم تكن على أساس حب ولكنها استمرت. فالحب وإن كان عنصراً أساسياً إلا أنه لا يكفي وحده لنجاح العلاقة الزوجية، والحب ليس العنصر الوحيد المعني، فهو مجرد عنصر من مجموعة عناصر تساهم بفشل أو نجاح هذه العلاقة المقدسة. يعتقد البعض أن وجود الأبناء بين الزوجين هو أصل العلاقة وعماد نجاحها، ولكن هناك عدد كبير من الزيجات فشلت بالرغم من وجود عدد وافر من الأبناء. ذكر لي صديق أنه يعتقد بأن الصداقة وليس الحب هي أساس نجاح العلاقات الزوجية، واعتقاده هذا منطقي، فالصداقة تبنى في الغالب بالهدوء والعقل والحكمة، بينما يبنى الحب بالمشاعر والعواطف والأحاسيس. ولكن هل الصداقة وحدها تكفي؟ هناك من يقول إن الاحترام هو العنصر الحاسم في علاقات الزواج، مما لا شك فيه أن الاحترام أساس مهم لأي علاقة وتحديداً الزواج، فالحب من دون احترام لن يستمر طويلاً. وفي القرآن الكريم ربط الزواج بالمودة والرحمة، فهل المودة مرادفة للحب أم أنها أمر مختلف؟ والرحمة قد لا تتبادر إلى أذهان الكثيرين في مناقشة قضايا الزواج، علماً أنها قيمة عالية جداً لاستمرار أي علاقة، ومن باب أولى الزواج. فالرحمة إذا غلفت أي تصرف حتى وإن كان عقاباً جعلته يسمو ويعلو ويكون ذا فاعلية عالية وراقية. إذن فعلاقة الزواج هي العلاقة السامية، تحتاج إلى عدة عوامل لتستمر، تحتاج إلى حب وإلى رحمة وإلى مودة واحترام، وتحتاج أيضاً إلى تنازل وتفهم وتفاهم، وتحتاج حتماً إلى طرفين يرغبان باستمرار هذه العلاقة. رابطة الزواج مكون أساسي لأي مجتمع، واستمرار هذه الرابطة واستقرارها هو مسؤولية المجتمع بكامل أطيافه، ويحتاج المجتمع إلى أن يولي هذه الرابطة اهتماماً كبيراً من حيث دعمها والتدريب على التعامل معها واستمرارها، ودراسة أسباب نجاحها وفشلها، لتتم محاكاة التجارب الناجحة وتجنب العوامل التي ساهمت في فشل الزيجات التي لم يكتب لها النجاح. فهل بعد كل ما ذكر يعتبر الحب مسؤولاً عن نجاح الزواج أو فشله؟ البحث عن الذات أم فقدان الهوية؟ أخطر الأضرار التي يمكن أن تصيب الإنسان هو ظنه السيء بنفسه. يوهان فون جوتا. كنت في سفر ومرت فتاة سعودية ذات 14 عاماً تقريباً، وبلمح البصر التقطت صورة لمبنى مرتفع من دون أن تكلف نفسها عناء النظر في آلة التصوير والتدقيق في زاوية المكان المراد تصويره. لا أدعي الخبرة في التصوير، ولكنني متأكد أن هذا الأسلوب في التصوير غير احترافي على الإطلاق، كما أن المبنى الذي تم تصويره لا يتعدى كونه مبنى فقط. في الآونة الأخيرة انتشرت هواية التصوير وخصوصاً بين الفتيات، حتى إنك تخال أن مجتمعنا تحول إلى هواية التصوير، أو أن عرقاً يابانياً قديماً
قد استيقظ فجأة في جيناتنا. منذ 15 عامًا أو أكثر أصبح مجتمعنا يهوى الشعر، ولا غرابة في ذلك، فنحن عرب ولد معنا الشعر والفصاحة، ولكن أن نصبح كلنا شعراء فتلك مسألة فيها نظر. حتى إنك لتصاب بتخمة الشعر الرديء، والذي بلا شك أثر سلبًا على الشعر الجيد، فأصبح لقب شاعر حق مشاع لكل من أمسك بيده قلمًا وكتب ما كتب. نتيجة لذلك انتشرت المجلات الشعرية والصفحات المخصصة للشعر في صحفنا، والتي تقلصت في الفترة الأخيرة. أما سبب تقلصها فربما يعزي لأدوات التصوير. انتشرت هواية التصوير منذ 5 إلى 6 سنوات تقريبا. أصبح في كل بيت مصور أو أكثر، والعدد في تزايد. والغريب أن جميع المصورين يدعون أن هذه الهواية لديهم منذ الصغر. وهناك هوايات كثيرة تمر بالمجتمع ثم تختفي، منها مثلا عمل الكب كيك، والذي أصبح لفترة هواية جميع الفتيات. ومن الهوايات التي انتشرت مؤخرا جمع الكتب التي عليها إهداء المؤلف، وفي معظم هذه الحالات لا تتم قراءة هذه الكتب بل تترك في المكتبة للتباهي. وهناك في هذه المسألة عدة أسئلة: هل نحن نسخ مكررة؟ وأين الإبداع والتفرد؟ هل في البحث عن هواية نبحث عن الذات وبذلك ضيعنا الذات؟ وإذا كنا كلنا شعراء فأين المستمعين؟ وإذا كنا كلنا مصورين فأين المتذوقين؟ ومن للهوايات الأخرى؟ أخيرا، لن يبدع مجتمعنا ولن يبلغ السمو والرفعة ونحن صور مكررة ومقلدة. فالتفرد والإبداع يحتاجان إلى تخصص وتوافق مع الذات، فالشاعر لن يكون شاعرا إلا إن كانت قريحته منتجة وثقافته عالية، ولا بد أن يطور هذه الملكة. والمصور له عين مصور وموهبة تحتاج إلى صقل وتدريب. فابحث عن ذاتك في ذاتك وطورها فتبدع، واترك التقليد فلم ولن تكون الصورة مثل الأصل. الفرصة البديلة: ضياع العمر أسوأ من الموت، فإن الموت يقطعك عن الدنيا، وضياع العمر يقطعك عن الآخرة. ابن القيم. في الاقتصاد لكل فرصة تكلفة لفرصة بديلة، مما يعني أن ما تستغله من فرصة ما لا يكون ربحا خالصا، بل هناك فرصة أخرى متاحة لو وجهت وقتك وجهدك لها، وهي ما تسمى بالفرصة البديلة. لذلك في الاقتصاد لا يحسب العائد بشكل مجرد، بل يحسب بعائده وتكلفة الفرصة البديلة. فعلى سبيل المثال، إذا استثمرت مالك وحصلت على 6% أرباح، وكانت هناك فرصة أخرى بمستوى المخاطرة نفسه، وكان يمكن أن تعطيك عائدا 8%، فتكون وبحساب تكلفة الفرصة البديلة قد خسرت 2% ولم تكسب. لذلك يجب أن تقوم بحساب جميع الخيارات المتاحة ومستوى مخاطرتها، وتقرر كيف تستثمر أموالك بحساب العائد وتكلفة الفرصة البديلة. قد يكون من المناسب تطبيق هذا المفهوم على الحياة العامة في كل نواحيها، فلكل عمل في الحياة تكلفة بديلة. فالدراسة في مؤسسة علمية ليست متميزة، بينما لديك فرصة أن تدرس بأخرى متميزة. هو خسارة من حيث فرق نتاج المؤسستين على مستوى تعليمك. والسفر للمكان نفسه ميراراً وتكراراً قد يجعلك تخسر فرصة زيارة بلاد أخرى والاطلاع على ثقافة وحضارة شعوب أخرى، كما أن تمضية الإجازات بالنوم قد تفوت عليك. وبحساب التكلفة البديلة فرص الاستمتاع بالبلد الذي تزور إلى أقصى حد، ووضع نفسك في إطار ضيق مما هو ممكن ومقبول قد يفقدك الكثير من المتع خارج حدود هذا الممكن والمقبول. وليس المقصود هنا الدخول في منطقة الممنوع شرعا أو عرفا. وبناء على ما تقدم، هل من المنطقي أن يفعل الشخص ما يفعله من دون أن يحلل ويفكر بالبدائل؟ وهل من المقبول أن يقبل بالمتاح من دون البحث عن الأميز والأكثر فائدة؟ قد يكون الجواب على هذا السؤال والعمل به هو ما يخلق الفرق
بين الأشخاص وبالتالي المجتمعات. الناجحون عادة لديهم قدرة على حساب تكلفة البدائل وحساب الفرص، والفرص البديلة التي ستساعدهم على سرعة القرار في الاختيار الصحيح الذي هو صاحب أفضل عائد على الشخص من المال أو الوقت أو كلاهما. وحساب تكلفة الفرصة البديلة وهي مهارة يمكن تطويرها وتحسينها حتى يتم استخدامها من دون أن يتأخر الوقت في القرار، وبالتالي الخسارة تكون أكبر. ولا يجب في حساب تكلفة الفرص البديلة التركيز على التكلفة المالية فقط، فقد يرجع عائد آخر بأجر مضاعف يغلب ويفضل أحد الخيارات على آخر حتى وإن كانت التكلفة المادية أعلى. جرب أن تستخدم حساب تكلفة الفرصة والفرصة البديلة في جوانب حياتك، فقد تحقق لك حياة أفضل.